السلام عليكم. أكتر الناس بتبحث عن مواضيع كتير مهمة لحتى تستفيد منها، واليوم موضوعنا كتير مهم. موضوعنا اليوم عن الليمون أو البرتقال، وكمان رح نعمل وصفة مهمة كتير أحبائي لحتى الكل يستفيد منها. أكتريتنا بفصل الشتاء بنشتري أو كلياتنا تقريبا بنجيب البرتقال على بيتنا لأنه مليان بفيتامين سي لحتى نستفيد منه، لحتى بحال كان عنا سعال، انفلونزا، جريب خفيف، ضيق بالتنفس، اكيد البرتقال هو العلاج. اليوم رح نعمل هيدي الوصفة المهمة كتير، بتمنى انكم تجربوها. والبرتقال معروف انه بيقوي جهاز المناعة، وهو دافع كتير قوي ضد البرد وضد الانفلونزا. بداية احبائي رح اغسل هيدي البرتقالة كتير منيح، رح احط عليها الملح وغسلها بالخل لحتى يتعقم القشر كتير. رح نحط الملح عليها بهيدا الشكل، ورح نغسلها بالخل الابيض شوي صغيرة بهيدا الشكل مثل ما شايفين، وبنعملها بهيدي الطريقة لحتى كل الجراثيم الموجودة على القشر كلياتها تروح، لانه نحنا طبعا بحاجة للقشر بهيدا الشكل. بعد ما فركتها كتير منيح، هلأ رح غسلها بالمي. هون بشرنا بتقطيعة مثل ما شايفين بهيدي الطريقة. هيدا الشكل. هلأ بدي جيب القرنفل او كبش قرنفل او عيدان القرنفل، وبدي احطهم مباشرة بقلب البرتقال بهيدا الشكل. القرنفل مهم كتير احبائي، وبيحتوي على مضادات الاكسدة اللي كتير مهمة، يلي بتساعدنا بتقوية مناعتنا خاصة بفصل الشتاء. رح نحط القرنفل بهيدا الشكل او كبش قرنفل، وفي ناس بيقولوا عنهم المسامير. رح نزل هلأ البرتقال مثل ما شايفين بهيدي الطريقة، ورح نزل كمان ليمون الحامض بهيدا الشكل، شفتوا، مع القشر لأنه القشر كتير مهم. رح نزل مباشرة فوقهم الكمون الحب، عندي هون كمون حب، وعندي إكليل الجبل. رح نزل إكليل الجبل، إذا كان عندكم إياه لإكليل الجبل أخضر بيكون كتير منيح، بس أنا هون عندي إياه يابس مثل ما شايفين. عندي هون العسل، رح نزلهم مثل ما شايفين. العسل بارد جدا بسبب برودة الطقس، يعني مجمد بسبب السقعة. حطيناهم بهيدا الشكل. رح خلي الملعقة هون لأنه بدي حرك فيها، ورح نزل مباشرة فيهم الماء اللي أنا غليتها مسبقا بهيدا الشكل. يعني تقريبا بنزل فيهم ما يقارب نصف لتر من الماء المغلية مسبقا. أنا غليتها وجهزتها مثل ما شايفين، ورح حرك كل هالمكونات مع بعضهم بهيدا الشكل. اوعوا تحطوا السكر حبيبات، لانه السكر الحبيبات منه منيح ابدا مع هيك مواد، لانه حيقلل نسبة الفيتامينات الموجودة بقلب ليمون وبقلب البرتقال او بقلب ليمون الحامض. حركناهم كتير منيح مثل ما شايفين. طبعا يفضل العسل. طبعا هيدي الوصفة اللي نحن عملناها مهم كتير لنزلات البرد، للالتهاب الشعب الهوائية، وكمان طاردة كتير قوية للغازات من المعدة والامعاء. وفيكن تشربوا
3 مرات باليوم، صبح وظهر وعشية كمان، رح ترتاحوا كتير. إذا عندكم انفلونزا رح تحسوا حالكم كتير مرتاحين. إذا عندكم سعلة رح تحسوا إنه السعلة كتير خفت. وإذا بحال عندكم غازات كتيرة كمان رح تحسوا إنه الإمعاء نظف، ما في شي. مطهر أحبائي، مضادات حيوية رهيبة. فيكم طبعا تتأكدوا وتجربوا لأنه كل شي طبيعي، وأكيد مثل ما شفتوا كل المواد اللي حطيناها مليانة بالفيتامينات المهمة كتير. هلأ طبعا أنا بدي صب، مثل ما شفتوا عملت كمية كتير كبيرة، وهيدا فنجان الشاي عملت أنا للعائلة كلها. وفيكم إذا بدكم تغلوه غلوتين كمان بيمشي الحال. هي مثل ما شايفين، انا بنصح الكل انه يعملوا، طعمته كتير طيبة. وكمان عندي هون البرتقالة حطيت فيها عيدان القرنفل، كمان كتير مهمة، بتنحط بالليل حدنا بغرفة النوم، بتنقي كل الهواء من كل الجراثيم الموجودة. فكرة كتير مهمة، انا بنصحكم انكم تجربوها. شي نهار جربتي ترمي ورق اللورة أو ورق الغار على باب شقتك، أنا بنصحك تعملي هيدي الفكرة المهمة كتير، يلي كتير من الناس ما بيعرفوها. ما عليكي إلا تجيبي ورق الغار وتحطيهم بزوايا البيت، ورح تشوفي إنه كل المشاكل، الحسد كلياته رح يروح من البيت تدريجيا. فكرة كتير من الناس ما بيعرفوها، أنا بنصحكم إنكم تجربوها. حطينا هونيكي بالزاوية، وكمان حطينا هون بالزاوية ورق الغار. كتير مهم، صدقوني جربوها ومش رح تندموا أبدا. اليوم رح أعلمكن على فكرة كتير من الناس ما بيعرفوها، وفي ناس كتير بيعرفوها، كرمال نحارب تسوس الرز بكل بساطة. في ناس أحبائي بيجيبوا كميات كتير كبيرة من الرز، بيجيبوا 10 كيلو 20 كيلو وبيحتفظوا فيهم طول السنة، بس للأسف بيسوسوا بيقوطعوا. اليوم رح أعلمكن على فكرة كتير مهمة، ما عليكن إلا تجيبوا ملعقة مثل ما شايفين، أي ملعقة موجودة عندكم بالبيت بكل بساطة. مش ضروري ملعقة، شوكة فيكن تحطوا أي شيء، المهم يكون ستانلس ستيل مثل ما شايفين. بهيدي الطريقة أحبائي مستحيل يسوس الرز. بسرعة لايك، اكسبلور ومتابعة، ورح يقعد عندكم سنين. طريقة عبقرية لإذابة كل الجليد عن اللحمة، فكرة كتير حلوة، أنا بنصحكم إنكم تجربوها. شوفوا شو بعمل لدوبها بطريقة كتير سريعة وبطريقة آمنة وصحية. فوت اللحمة بالكيس بهيدا الشكل مثل ما شايفين. قد ما كانت كمية اللحمة كلياتها بنحطها بالكيس، ومنعلقها على طرف الغاز بهيدا الشكل إذا كنا عم نطبخ شي طبخة. وبهيدي الطريقة رح تدوب بفاعل البخار اللي عم يطلع شوي صغيرة ودابت بطريقة سريعة. وهيدي اللحمة مثل ما شايفين دابت، ما أخذت معي وقت أبدا. شفتوا؟ هلأ رح أقطعها ورح باشر بقليها. وألف صحة وهنا. لايك، اكسبلور ومتابعة.